اطلع بص يا بطه بص اطلع اعطوني بص بصه بس اوعى يا يوسف يلا ها ولد يلا ولد يلا يا بطه يو على الجنب يو ولد يلا يا كلبة ماشي يا صاير آه زبي حد صدق اللي قام يا ولد عاش يا يوسف اوعى بقى عشان تونا ينزل يعمل حركه بقى ولا نشوف حد واحده بقى في لب بقى تحت جبهه جوه ده توني يلا يا ابني انت بسرعه عند الكلب يا ابني.